غادي ندير واحد الشوربة باذن الله ديال العدس الاحمر. هي normalement هاد الشوربة ديال الاتراك، ولكن كيستعملوها بزاف هنايا الفرنسيين. غادي نحتاجو فيها جوج ديال الجزر، جوج جزرات، وواحد البطاطا، واحد البصله، واحد الضرس ديال الثومه، معلقه ديال التحميره، شوية ديال الكمون وزيت العود و الملحة والبزار. غادي ناخدو نديرو البصله تشحر، نلوحو عليها باقي البطاطا. هنا حبيباتي راه ضفت ليها واحد الحبة ديال الطماطيشه راه نسيت ما ذكرتها في المكونات، وكذلك ملعقتين من مركز مطيشه، وضفت العدس ديالها وجميع المكونات. غتبقى تحرك فيهم حتى يتشحروا لها شوية مزيان، عاد غتضيف عليهم الماء الساخن كما غادي تشوفوا معنا في باقي المراحل. اللي مازال ما ابوناش عندي abonner، مرحبا به، وما ينساش ما يفعل الجرس باش يتوصل دائما باي جديد على قناتي. واكيد غنمتعكم بفيديوهات اخرى من يد اختي ومن يد الام ديالي ان شاء الله، وكذلك من يد ديال جميع افراد العائلة. كما كنت خبرتكم في اول فيديو كنت قلت لكم بانني راه غنخدمهم كامل في القناة، كلشي اللي عرف شي حاجة راه غادي نجيبها لكم باش تعرفوا على جميع الوصفات اللي ممكن اللي اصلا حنا كنديرو اغلبية اللي كدير اختي في دارها ولا اللي كنديرو حنا في دارنا، سواء وصفات شوية قدام مع الوالدة، وكذلك وصفات حديثه مع الاخت ديالتي. هي كيعجبها تكتشف المطابخ وتبقى تجرب جميع الوصفات ديال جميع المطابخ العالمية. ما تنسونيش بالتعليقات، وكذلك كاع اللي عنده شي حاجة، شي طلبات، يحطها لي في التعليقات، مثلا انواع الفيديوهات اللي كتعجبكم، لما لا بعض وصفات الا كنتو نتوما محتاجين ليهم، انا نبحث عليهم ونجيبهم ونجربهم، وفي الاخير غنقول لكم ماذا ديالهم واش زوين ولا ما زوين. البنات كنزيدو فيه واحد الضمة ديال البنه، ولكن اختيارية. المهم كاين اللي كيبغي يزيد فيه هاد الاضافات، كاين اللي ما كيبغيش، داكشي علاش ما ذكرتها لكمش في البداية. المهم انا غادي نزيدها هادي ديال اللحم ديال البقري، غادي نضيفها للشوربه ديالتي. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا والله يرانا. على السوب ديال العدس اللي درنا قبيلة.